السلام عليكم، ماذا تكونوا على خير وبخير وفي احسن الاحوال. اليوم جيت نبارطاجي افيك فو هاد لا غوسيت طارتو فريز ب3 كوش على موندين. بقاو معايا تشوفوا المقادير والوصفه ديال التحضير. الوغ بالنسبه لا غوسيت عندي 125 غرام ديال لو بور، عندي السكر 100 غرام السكر، عندي بيضه، عندي 80 غرام ديال لا بودر داموند، بانسي دو سيل ولا فارين، عندي 250 غرام دو فارين. الوغ في واحد ان ريسيبيون غادي نخدمو الزبده، قلنا 125 غرام الزبده، غادي نزيدو عليها 100 غرام ديال السكر اون بودر. غنبقى نخدمها ديجا الزبده راه في حراره المطبخ، الوغ انا نخدم بيدي دو بريفيرونس. غنزيد ان بانسي دو سيل، غتطلق البنه، غنحاولوا نخدموها مزيان باش تندمج السكر مع لو بور. غنزيد بيضه، وغادي نخدمو السي. الا عندكم داك الباتور ولا الميكسور ولا بامكانكم تخدموا، انا جو بريفير نخدمها بيدي باش نعرف لا تيكستور د لا بات. غندير 80 غرام ديال لا بودر داموند، تعطي ان تري بون غو في لا بات صابلي. دونك نخدمها هكا مزيان على ما نطلق ديك لاباط. ودابا غنبقى نزيد لا فارين دو فور ا ميزور، كيما قلت 250 غرام دو فارين حتى تجمعي لاباط. وهاد لاباط صابلي ما تحتاجش اونيكمون في لي طارت، يمكنكم ديروهم حتى حليوات تيجيو صراحه زوينين، ودير فوق منهم الشكلاط والكركاع ولا اي حاجه لي فخوي كونفي. صراحه هي حلوه مفضله للجميع. الوغ جو في ميلونجي هاد لاباط هادي، نجمعها مزيان. فوالا مي جمعتها، دونك غادي نحطها في ان ساك ديال الكونجيلاسيون، غنخليها في الثلاجه واحد 2 زور باش تطلق راسها مزيان. نتوما كده تشوفوا كي دايره. فوالا بالنسبه للموندين عندي 100 غرام ديال السكر، 100 غرام ديال لا بودر داموند، عندي معلقه كبيره ديال لا فارين، 2 بيضات، وعندي 100 غرام اوسي ديال لو بور الزبده. دونك اوسي في ان ريسيبيون غادي نخدم الزبده بحال لاباط صابلي. غادي نلوح عليها لو السكر، انا خدمت هذه بالباتور لان غتكون ان بو ليكيد. دابا غنلوح البيض، من نخدم الاولى جو راجوتي لا دوزيام. الصراحه انا جو بريفير هاد لا موندين كو هاد كريم باتيسيير، هذه تجي جمع راسها ولذيذه وصراحه ما تشبعوش منها. انا خويت نورمالمون هاد لا بودر داموند ومعلقه كبيره ديال لا فارين، دقه وحده، وغادي نجمعها. ما غاتجيش قاصحه، نورمالمون تجي مطلوقه شويه. بالنسبه لاباط مي ارتاحت دابا غادي نطلقها. انا نورمالمون هذه ديال القطر ديال 28 120، انا غناخذ غير 26.
دونك هادي دابا لاباط غادي نطلقها. دابا غنشوف كي دايره الشكل ديالها وغنبدا نطلقها. السمك ما خاصوش يكون رقيق بزاف وما كانش غليظ بزاف. هانتوما كي تشوفوا فوالا. انا خديت هذا السمك ديال 25. غادي نطلق لاباط كما تشوفوا. غنخدمها وغادي نلصق الجوانب. في الاخير غادي نقيها بداك نحيد الزوائد بالغولو دو باتيسيي. ابري غادي نقادها بيدي غير باش نسد داك الجناب الفراغ. ما خصش يكون لا غير يكون بين لو مول وبين لاباط. فوالا ملي طلقتها نتوما غادي باغا جو راجوتي لاموندين غنحطها فوق منها. غادي نبقى معها دوسمون. الصراحه تتجي لذيذه هاد لاموندين هادي والله العظيم تتجي خطار. نتمنى تجربوها. تتجي خفيفه احسن ما داك الكريم باتيسيير وحتى لوغو غير ندير زعما تتجي شي حاجه روعه. الوغ جو في ايطالي هاد لا كريم داموندين على لا بات صابلي. هانتوما كتشوفوا مي ايطاليتا. غندخل لو فور نص ساعه المكانه على 250 دغيا تطيب ولا موندين تتنفخ. الوغ دابا انا عندي واحد عندي لي فروي روج وعندي جوج كبار ديال الكونفيتور. دابا انا غندير داك لا جولي باش نحطها فوق لي فروي روج. انا قبت ما سخون ودرت فيه الاغاغاغ. اللي ما عندوش الاغاغاغ بامكانكم ديروا لا جيلاتين. وغنخليها واحد دقيقه فوق لو فو ونخليها تبرد شويه. غنقبط هذاك الكونفيتور جو في لي طالي فوق هذيك لاموندين. فوالا دوسمون غادي تيطالا وتيجي تعطي لوغو تتناسب مع لي فروي روج اللي درتهم. غنقبط لي فريز انا ديجا مقطعاهم. انا غنديرهم درتهم عشوائيين ما درتش شي ديكور لي زوين. مي نتوما كلها تبقى عاوتاني كل واحد كي تيبغي يدير الشكل ديالو. كل واحد وشخصيته في الحاجه. الوغ جو في كونتينيي. غادي ندير الدائره بالفريز. خديت الفرomboise روج وخديت هاد الفخوي عاوتاني هادو دو فاصون. خديت الفخوي روج كاملين لي بي اي تو. فوالا مثاليت. انا قبضت هاد الناباج اللي درتو. دونك جو في ميتر لو ميتر سور لي فروي روج باش يعطي ديك لا بريونس فوق لي فروي روج وتحافظ عليهم حتى المنظر تيجي مزيون. هانتوما كتشوفوا مي حطيت لي فروي روج كاملين فوق لاموندين. هذا هو الشكل النهائي. صراحه تجي لذيذه ما تصورش البنه ديالها سورتو لي زاموند مع لي فروي روج. نتمنى تعجبكم هذه الوصفه هذه. واللي عجبتكم ديروا لي ان بون كومونتير لايك اي ابوني. Merci beaucoup et au revoir à la prochaine.